أنا محمد بكور، والد الشاب حمدي بكور، حضر في مقابلة في قهوة ميراكل كما المتفرجين الكل. تهموه بعض الناس باللي هو حمل الحجارة وضرب أعوان الأمن أثر مرور القافلة نتاع الترجي الرياضي التونسي. أنا متأكد اللي ولدي بريء، أثبت لي باللي هو ما عمل حتى شيء، لكن ثم مواطنين سمحهم الله لبسوه التهمة باللي هو قام الحجارة وضرب الأعوان نتاع الأمن. وأنا نتأكد ونعاود نأكد وأصر بلي ابني بريء، وهو أقسم لي 3 مرات باللي هو ما مس حتى شيء. وزيادة على هذا ولدي ما وقعش القبض عليه في نفس اللحظات اللي وقعت فيها الواقعة، شدوه بعد تقريبا 2 أو 3 ساعات، معناها ما يقارب تقريبا 2.5 ساعات نتاع الليل اللي جاو خذوه من المنزل. وهذاك هو، انا مازلت مصر على ولدي ما يعملش الحوايج هذه. قداش عمر ولدك؟ ولدي عمره 21 سنة وعاطل على العمل. من سكان الافران؟ من سكان الافران نعم. معناها تواجدوا غاديك لانه من سكان الافران مش جا من منطقة اخرى؟ لا لا لا، من سكان الافران. شكرا.